احنا النهارده رابع برانك فيديو لينا في بيج جالس. لو انت بتتفرج على الفيديو بتاعنا من اي بيج تانية هتلاقي اللينك بتاع البيج بتاعتنا تحت الفيديو. طول عمرنا عارفين الولاد هم اللي بيعكسوا البنات، النهارده هيحصل العكس، البنات هي اللي تعكس الولاد. تخيل كده انت ماشي في الشارع لقيت بنت عكستك، هتعمل ايه؟ هتمشي وهتتكسف وهتعمل عبيط، ولا هترجع عشان تتعرف عليها؟ طب لو انت بتتعرف عليها وحد دخل يشقطها منك هتعمل ايه؟ جامد قوي الواد ده. لا ده ايوه انت. ايه الشياكه دي؟ ايه الحلاوه دي؟ حلاوه ده. طب هتفضل رايح جاي كتير يعني؟ ايه؟ اتفضلوا معانا. اتفضل انت معانا. انت بتفضل رايح جاي كتير يعني؟ ليه؟ طب ما انا معايا العربيه اهو. تعالوا لا عربيات لا. شويه وش. لا انت قاعد لوحدك؟ انا اتفضل معايا. لا شفتها. انت فاضي دلوقتي ولا ايه؟ انا شفتك قبل كده في جامعه الدول. طب ثواني بس. ولا ايه؟ انا طب قشطه ماشي نروح فين؟ ازيك عامله ايه؟ انا مازن. مازن. جامعه الدول. ايه ده والله افتكرتك قلبي. عامل ايه؟ ايه الاخبار؟ كله تمام؟ تمام؟ لا خالص. مش تبعنا صح؟ مش تبع بعضينا احنا صح؟ بعدين نكسر. يلا يلا باي باي. واو شكلك جامد قوي. عينيك ايه ده تعالى، انا ما خدتش بالي من عينيك، ما خدتش بالي من عينيك غير دلوقتي والله بجد. بس عشان في حاجه وجعاني فيها. لا عينيك جامده. هي لونها ايه بقى كده؟ اخضر. ايوه جامده قوي. طب العربيه واقفه هناك ها؟ ماشي. ايه الحلاوه دي؟ ربنا يخليك. ايه الحلاوه دي؟ شعرك حوار. والله. ايه؟ موز يعني مفيش كلام. واللي هناك برضو جيم. البيت شفايفك جامده قوي. الحق دول اتلموا علينا يا احمد دلوقتي. يا سنت. انت شايف ايه؟ ايه؟ انت شايف ايه؟ قمر والله. طب ايه؟ طب لا انت يعني فاضي دلوقتي ولا ايه سنة؟ انا فاضي رايحين انت فين وراكي كده؟ حاجه؟ باذن الله. ان شاء الله. انا عمال اقلب لك نور بقالي نص ساعه مش شايف ولا لا بحضر ايه؟ انت منين؟ من هنا. من ازاي؟ يعني عمال تقلب لي نور وشايف ناس بترخم عليا. طب انزل طيب يعني انت عمال. ما بفهموش ناس زي الفل اهو. بقول لك فاضيه؟ اه لما تيجي نروح ناكل اي حاجه فينا. قشطه. عايز حاجه وش؟ لا. ايه الحلاوه دي؟ ايه الحلاوه دي بس؟ ايه؟ حلاوتك انت. حلاوتي انا؟ شكرا يا عم. ايه؟ علي صوتك. رايح فين كده؟ رايحه فين كده؟ مستنيين صحابي. نعم؟ نتمشى سوا؟ لا ما مستنيه صحابي هنا. لا يا عم. ليه؟ ما بتمشاش انا مع حد. ليه؟ عادي. نعم؟ لا شكرا يا عم. بقول لك مستنيه صحابي. نعم؟ ماشي نشرب حاجه مع بعض. مش هينفع يا عم. مش هينفع. تعالي بس على جنب. لا يا عم. الحلاوه دي كده بجد هو كده عادي؟ ايه الحلاوه دي بس؟ استنى بس اقول لك. انا منى وانت؟ مازن انت عامله ايه؟ تمام. تعالي بس كده. ما تيجي نتمشى شويه؟ ده عادي كده دلوقتي بس؟ تعالى يا عم. تعالي يا حبيبتي بس كده. انت منين؟ مصر الجديده. منين من مصر الجديدة؟ بتعملي ايه هنا ومش عارف ايه؟ بتعملي ايه هنا اصلا؟ يعني انت من هنا منين من مصر الجديدة؟ انا من هنا. عارف انت الشارع اللي هو عند ماكدونالدز ده؟ عارف. عنده كده. تعالي طبعا. هو تبعك ده؟ لا ما اعرفوش. لا بحسبك تبعها بس لو تقولي لا. تبعها؟ لا مش تبعي. لا مش تبعي يا عم. يلا بجد والله بحسدك عليه. ايه العسل ده يا عمو؟ انت اللي عسل. على فكره ستايلك جامد. ايه؟ فين؟ مش رايحين في حته، واقفين.
ايه انت؟ انت ايه الجندله دي؟ انت جامد فوق ماشي. بجد. جبت الحزام ده منين؟ العيال الاولين ما رحتوش معاهم ليه؟ حلو. الاولانيين كانوا بيعكسونا. لا والله. اه والله. لقيناهم برضه مش قد كده يعني فاهم؟ بس انت موز. ماشي. قول لي بس جايب الحزام ده منين؟ ما عرفناش. متهيألي شفتك قبل كده. انت بتقعدي في الزمالك صح؟ طب ثانية يا طب في ايه يعني؟ انا بتكلم بتبص عليا كده. توماس؟ ايوه انا. قلبي حبيب قلبي. وانتوا رايحين فين كده؟ جايين منين؟ احنا كنا بنتمشى وواحد وقفنا عمال يتكلم معانا وبتاع. يا سلام، ايه ده ايه ده ايه ده؟